هذا اخطر مخلوق بالمقبرة. يا شيطان اخرج منها بسم الله. يا رب. شباب جاي يصورون بالمقبرة، واثناء التصوير طلعت لهم هاي المرة، وهاي المرة ظلت تباوع عليهم، بعدها تقربت من يمهم وراحت شردت واختفت نهائيا. يعني انتم هسه بس تخيلوا وياي اذا بالحقيقة طلع لكم هذا الكائن او هذا المخلوق او الجن الى اخره، شنو راح يكون رد فعلكم بهاي الاثناء؟ وللتوضيح بعد اكثر، طبعا كثرت هيجي مقاطع فيديو بالبرامج التواصل الاجتماعي حاليا، يعني البزونة جاي يصيح الله اكبر، غراب جاي يصيح الله اكبر، او بعض الكائنات الغريبة جاي تصيح انا شيطان ومدري شنو والى اخره، وهاي كلها مجرد ذكاء اصطناعي لا اكثر ولا اقل، فلا حد يخاف ولا حد يتوهم بهيجي امور، لان حاليا الذكاء الاصطناعي جاي يسيطر على الكرة الارضية عامة، فانتم لا كل شي تشوفونه بالمقاطع الفيديو وبالبرامج التواصل الاجتماعي تصدقون بيه. اخوان ترى هذا كله مجرد ذكاء اصطناعي، والعالم جاي تطش وتصعد بالمقاطع الفيديو بسبب هيجي شغلات جاي ينشروها حاليا. وهسه انتم تعالوا قولوا لي جاي تصدقون بهيجي مقاطع فيديو لو لا بالذكاء الاصطناعي؟ وهل انتم حبيتوه الذكاء الاصطناعي لو لا؟ اكتبوا لنا بالتعاليق، واهم شيء هذا حساب الجديد حطوا لنا متابعه.